السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب قلبي في أي مكان، برحب بيكم ووجودكم على راسي من فوق. طبعا في بداية كل فيديو كده حابة أشكر كل مشترك جديد معايا، كل حد بيكتب لي تعليق محترم. طبعا شكرا شكرا لكم من كل قلبي. طبعا في مشكلة، تقريبا الصوت بيظهر لكم واطي، بس إن شاء الله هنشتغل على المشكلة دي وهشتري مايك بإذن الله وهنظبط تظابيط كده. بس بإذن الله يعني الدنيا مهلة بس على ما أخرج، عشان يعني الحاجات دي بتتباع في منطقة بعيدة عن بيتنا شوية، فعلى ما أخرج وكده أو أنزل إن شاء الله هشتريها يعني وهظبطها وكده. فأنا آسفة جدا لو الصوت واطي، فاعذروني ويعني وسامحوني بقى في المشكلة دي. طبعا أنا الوقت اللي بصور فيه الفيديو ده عدينا تقريبا 450 مشترك، يعني هم ازيد من 400 مشترك، مش فاكره هم عددهم كام. انا امبارح كان 120، النهارده 450 تقريبا. فبشكركم يا حبايب قلبي، وطبعا هكررها على طول: من لم يشكر الناس لم يشكر الله. فالف شكر، ربنا يجازيكم عني كل خير يا رب العالمين. وباذن الله هنبقى عيله مع بعضنا كده وهنفيد وهنستفاد من بعض باذن الله. طيب فيديو النهارده اغلب التعليقات اللي جاتني عن طلبه الازهر الشريف، يعني عن طلبه المعهد الديني. كله بيقول ابن في ازهر، بنت في ازهر، ابن في ازهر، بنت في ازهر. طب ايه المشكله اللي بتواجه الامهات اللي اولادهم في الازهر؟ اللي هي عدم التوفيق بين مذاكره المواد الاساسيه اللي هم التعليم الحكومي بياخدها، ومذاكره المواد الشرعيه وحفظ القران الكريم. وده بالنسبه لهم وقت كتير جدا ومواد تقيله عليهم. اول حاجه كده لازم نكون حابين الموضوع. يعني اكيد انت لما دخلت ابنك ازهر، اكيد انت كان ليكي رؤية انك تدخليه ازهر، مش مدخلاه كده يعني ايه، يعني عادي من غير اي سبب او حاجة. لا، اكيد مدخلاه عشان عارفة اللي هو هيحفظ قرآن، عارفة اللي هم طلبة الازهر دول بيبقوا طلبة محترمين، باين عليهم الرقي، باين عليهم العلم، باين عليهم الادب، الاخلاق، الدين هو اللي بيهذبهم وبيمشيهم. اكيد كان ليكي رؤية لانك تدخلي اولادك ازهر. فبما انك خدت الخطوة دي فما تندميش عليها خالص. المناهج كتيرة، أكيد في ناس قبلك أو قبل أولادك عدوا من المرحلة دي وبقوا دكاترة ومهندسين وعلماء أجلاء ومفتيين وشيوخة وما شاء الله نضرب لهم التعظيم. يعني أكيد كل مرحلة مهما كانت صعوبتها في ناس بتتفوق فيها، ومعنى كده اللي هي ما بتبقى صعبة خلاص. طالما حد أثبت كفاءته فيها وتفوقه فيها يبقى ما تبقى صعبة خلاص. زي المناهج الجديدة بالظبط، بما ان اللي فيه اولاد بيجيبوا امتياز وبيقفلوا بيجيبوا 100% في الامتحانات، يبقى معنى كده ان المنهج مش صعب. انا احكم على حاجه صعبه لما الاقي فيه فشل في الموضوع، يعني ما الاقيش حد بيقفل، ما الاقيش حد قادر يحفظ، ما الاقيش حد قادر يوفق بين مذاكرته والبتاع، اقول اه المناهج صعبه ما فيش وقت كده. لكن طالما في تجارب ناجحه بالنسبه لي يبقى انا اقتدي بيها واعمل بيها يعني واستفاد منها واقلدهم، يعني اقلد الحاجات المفيده لي. طيب طلبة الأزهر إيه المشكلة الوقت اللي بتواجهني؟ زي ما أنا قلت، لو إحنا حفظنا القرآن الكريم وادانا له وقتنا هننسى المواد الأساسية وهتروح مننا وهيضيع مننا دروس كتير، مش هنقدر نوفق بين الاتنين. لو حفظنا المواد الأساسية عشان في تقييمات وفي أسئلة والمدرسين بيراجعوا كل يوم، هننسى القرآن وهننسى حفظنا للقرآن. طيب نعمل إيه يا ميس الوقت؟ اول حاجه لازم زي ما انا قلت نعرف ان انت طالما دخلت اولادك الموضوع ده او الازهر، يبقى خلاص استعيني بالله في تربيه اولادك. يعني دايما دايما لو انت ام ايه، نبغى كده، شفتم العباقرة زي ما بيقول، لو انت ام نحلة كده، نحلة يعني. شوف ازاي النشاط بقى وهمة وسعي وتركيز مع اولادك وبتاع. لازم تطلبوا من ربنا سبحانه وتعالى التوفيق لاولادك على طول. يا رب وفق لأولادي، يا رب اهدهم، يا رب، يا رب الصلاح من عندك، يا رب، يا رب التوفيق في المذاكرة، يا رب، يا رب اهدهم من المذاكرة، يا رب ربيهم عني يا رب. يعني نطلب من ربنا سبحانه وتعالى التوفيق دايما في كل حاجة. التوفيق في المذاكرة، في الصلاة، في أمور الحياة عامة، في كل حاجة، لأن ربنا سبحانه وتعالى هو اللي في إيده كل حاجة. زي ما أنا قلت، لو انت كان في ايدك حاجة ما تفكريش دي شطارة منك او نبغة منك اللي اولادك متميزين او متفوقين او اولاد غيرك خايبين او كده. لا، دي مش نبغة منك ولا شطارة، دي توفيق من ربنا سبحانه وتعالى. فدايما الف حمد والف شكر لك يا رب اللي اولادي بصحة كويسة، اللي اولادي قادرين يستوعبوا اللي انا بقوله. وتطلبوا من ربنا المزيد. يعني يا رب يا رب انا بطلب منك يا رب تربي لي اولادي، يا رب يا رب انا مش قادرة على تربيتهم، ربهم يا رب. ده بقى
هتشوفي بقى الصلاح في اولادك حاجة تانية بقى، في حتة تانية خالص. هتلاقي ربنا سبحانه وتعالى مبارك في وقتهم، هديهم، ماشيين مستقيمين، ماشيين صالحين، قادرين يحفظوا اللي عليهم، قادرين يراجعوا من نفسهم، وهيخفوا عنك ضغط كبير خالص. تاني حاجة تعرفي اللي حفظ القرآن ده يعني أهل القرآن هم أهل الله وخاصته. يعني إيه؟ يعني دولت اللي ربنا سبحانه وتعالى مصطفيهم عن بقية الناس. إيه الفرق بيني واحدة بقرأ قرآن أو ما بفهموش أو ما بقدرش أفسر الآيات أو ما بقدرش أفهم في التجويد، وبين واحد عارف الآية نزلت ليه وأسباب نزولها والآية نزلت في مين، وبناخد منها العظة وبناخد منها ال يعني الاستشارة، وبناخد من الآيات من القرآن الكريم. دي حاجات جميلة خالص. يبقى ده ما بيستووش، يعني ما بيستووش واحد ما بيقرأش قرآن خالص ولا حافظه أساسا ولا بياخد ورد فيه وبيحفظه ولا بيمسك المصحف، وواحد تاني بيقرأ قرآن حتى لو بيحاول. يعني هو لولا القرآن صعب ما كانش ربنا سبحانه وتعالى قال اقرأوا القرآن، وكل ما تتلعثموا في حرف كل ما بيزيد لكم أجر درجة. يعني كل ما أنا بنطق حرف ومش مثلا بقول ألف لام ميم أنا قرأتها حلوة، في غيري بقى ما بيقدرش يقرأ فبقول ألف لا، فبيتلعثم فيها، فليه درجات أحسن كمان من اللي بيقرأها بسهولة لأن هو حاول وعمل اللي عليه. فمعنى كده اللي القرآن مش حاجة سهلة. القرآن مش حاجة سهلة. حفظ القرآن محتاج تركيز كتير جدا، محتاج مراجعة على طول، لأن لو ما رجعناش على القديم وخليناه في الجديد هننسى القديم. فلازم مراجعة من قديم على مذاكرة جديد أو حفظ جديد وهكذا. طيب ده كده احنا قلنا اللي احنا عارفين بقى اللي أولادنا كده، ونطلب من ربنا سبحانه وتعالى. طيب عشان توفقي لأولادك في الأزهر الشريف تعملي ايه؟ لازم يكون ابنك أو بنتك متأسسين كويس جدا جدا جدا. ودي المشكلة اللي أنا هقعد كل فيديو أقول عليها، مشكلة تأسيس يا حبايب قلبي. مشكلة تأسيس أنا بيصعب عليا، يعني واحدة تكون جايالي في تالتة إعدادي أو في ثانوية عامة أو داخلة ثانوي أو ده، وأمها تقول معلش معلش، يعني اغلى حاجه عندك وتحلفني باغلى حاجه عندك، والنبي اعملي اللي عليكي معاها. طبعا الحلف بغير الله شرك. يعني انا بقول لكم الامهات لسانها ايه، والنبي خلاها تقرا. انا معلش اديكي عينيا بس خلاها تعرف تقرا، خلاها تعرف تكتب. وده طبعا المشكله اللي بتقابلنا. لازم ناسس اولادنا كويس. لو اسسنا اولادنا كويس هيروح من علينا هم كتير خالص وحمل كتير. هيقراوا لوحدهم، هيذاكروا لوحدهم، هيحفظوا قران لوحدهم، الشيخ هيقرأهم، هيجوا على طول يفتحوا المصحف ويحفظهم ويراجعوا على الآيات ويعرفوا اللي عليهم الماضي ايه والحاضر ايه ويحضرهم وكده. هيخفوا من عليك حمل كتير. طيب ابني مش متأسس، وللأسف اكتشفت اللي هو مش متأسس الأيام دي أو الفترة دي وأنا براجع معاه أو بحفظ معاه. أعمل ايه يا مس؟ أسيبه كده بقى وخلاص واضغط نفسه ولا أعمل ايه؟ لا، امشي معاه بكل هدوء، شجعيه دايما واديله ثقة في نفسه. وخلي الترم ده، يعني خلي الترم ده طالما انت اكتشفت ان ابنك مش متأسس، امشي معاه وحفظيه بالراحة واهدى عليه واصبر عليه ورددوا له كتير وحفظيه كتير وخليه يكتب كتير ويسمع كتير ويقول لك كتير. والوقت اللي فاضي فيه ردد لك فيه، الوقت اللي قاعد يفطر فيه قولوا له ان نسمع مع بعض ونشجعه عشان نديله ثقة في نفسه. وفي الاجازات في ناس كتير بتدي كورسات تأسيس. اسسيه انت لو انت عندك وقت فاضي تأسسيه، اسسيه وديه لحد يأسسه. فده في الاجازة بقى ان شاء الله. لكن الوقت عشان ضيق الوقت وعشان المناهج كتيرة، وهم ما شاء الله ماشيين في المدرسة شكل العجلة في المناهج، مسبقين جدا وبيجروا كده. فانت عشان توفقي بين ده وده امشي معاه بقى خطوة بخطوة. الدرس اللي ياخده على طول يجي يذاكره، الحاجة اللي ياخدها يجي يكتب واجبها على طول ويفتكر. طيب ده بالنسبة للي هم لسه مش متأسسين أو متأسسين. طيب أنا بقى بتكلم في الفيديو ده عن ازاي ننظم وقت اولادنا ما بين الدراسة وما بين القرآن الكريم، وخاصة طلبة الازهر الشريف. اي ام عندها اي خبرة يا ريت تفيدنا في التعليقات. لو ام ابنها، بلاش تعليقات بقى اللي ابني والله ما بيقدر يحفظ، بنتي والله 4 صفحات ماش قادرة. يعني كل واحد عنده تجربة حلوة وتقدر تفيد الامهات، لازم نفيد بعض. والتعليق اللي واحدة عملته مع ابنها او بنتها وجاب نتيجة، يا ريت يا ريت تكتبهولي في التعليقات وانا هثبته او انزله في الفيديو الجاي عشان الكل يستفاد. يعني ندي خبرات لبعض كده. بلاش جو بقى اللي انا ايه وحشة
في اوحش مني او اللي انا لا، ما في احسن مني بكتير، ليه انا ابص اللي اوحش مني واقول ما فلانه قالت اللي ابنها كذا او بنتها كذا او فلانه بتشتكي نفس الشكوى، ليه؟ طب ما انا ابص اللي احسن مني، اللي اولادها ما شاء الله متميزين وبيقفلوا وبيحفظوا وبيراجعوا مسبقين كمان على اللي هم المفروض يحفظوه في المعهد او في القرآن الكريم. اول حاجه بعد مش اول حاجه بقى، انا مش هقول اول حاجه واخر حاجه، انا اتكلمت في حاجات كتيره. المهم انا بقول لك يا ريت يا ريت تنظمي وقتك. يعني ايه تنظمي وقتك؟ انت لو وقتك منظم اولادك هيبقى وقتهم منظم، لو وقتك منظم هتبقى حياتك كلها منظمة. يعني ايه؟ يعني بلاش نفضل نايمين او نتسلى في الموبايلات في الريلزات واللي طلعت جديدة والشورتس والحاجات دي اللي بتاخد وقتنا وقاعدين نفر كده، او قاعدين على الموبايلات، او قاعدين على مسلسل بنتابعه، او قاعدين على حاجة، ولما اولادنا يجوا تلاقي شغل البيت كله اتكوم علينا ومذاكرتهم اتكومت علينا وكل حاجة، ونقعد نهيص قصاد بعض ونقعد نزعق قصاد بعض، وانت مش نافع وانا مش نافعة، ونحس بالاحباط ونحس بالاكتئاب. فلو حضرتك نظمت وقتك في الوقت اللي هم فيه في الدروس، عندك وقت هم فيه في الدروس، عندك وقت هم فيه في المعهد او في المدرسة، نظموا وقتك. يعني حاولي تخلصي الحاجات المهام الصعبة او المهمات الصعبة بالنسبة لك، او الحاجات اللي بتاخد منك مجهود اكتر، تركيز اكتر، وقت اكتر، خلصيها وهم في المدرسة او في المعهد بتاعهم. ولما يجوا تكون انت قاعدة رايقة بقى، مستجمة كده، قاعدة معاهم، تفضفضي معاهم، تسمعي لهم، تراجعوا مع بعض، تذاكروا مع بعض، ما هتلاقيش حاجة وراك، هتلاقي حياتك متنظمة كده وماشية زي الساعة بالظبط. ما شاء الله عليك. فأهم حاجة تنظيم وقتك. انت تنظيم وقتك هينعكس على أولادك بشكل كبير جدا. بعد كده الخطوة اللي بعد كده المذاكرة أول بأول. يعني ابنك جه من الدرس ما يسيبش الكتب بقى أو يركنها في الشنطة أو رميها على المكتب بتاعه وما يذاكرش، لا، يذاكر اول باول. خدت ايه يا حبيبي النهارده؟ خدت الدرس الثاني في الوحده الاولى، خدت مثلا المفهوم الاول في كذا، خدت النشيد كذا، خدت مش عارفه ايه. انا بكلمك عن المواد دلوقتي الدراسيه، واقول لك الوقت القران هنعمل فيه ايه عشان نثبته اكتر في دماغنا واولادنا يقدروا يحفظوه. طيب يا حبيبي طلع يلا كشكولك كده، شوف الواجب اللي انت عامله، احفظ كده الدرس، راجعه. لو حفظه وهو طازه كده لسه المعلومات ثابته في دماغه، فاكر الميس قالت له ايه او المدرس بتاعه قال له ايه او الاستاذ قال له ايه، هيفضل فاكر والمعلومة هتتربط عنده على طول. ليه؟ لأن جه طبقها على طول. فاكر ده المس شرحت لها كذا، يعني يا ماما كذا، يعني كذا، هتلاقيه فاكر كل حاجة حصلت في الحصة. لكن خلينا يومين ثلاثة لحد ما يجي ميعاد الدرس التاني أو الحصة التانية، هنيجي نقول له طلع يا حبيبي يلا عشان نكتب الواجب اللي عليك بكرة أو نذاكر اللي عليك بكرة، هنلاقيه نسى كل حاجة، هنلاقينا كأنه صفحة بيضة كده شفافة. خدت؟ مش انت واخد الكلام ده يا حبيبي؟ مش انت هتمتحن في الكلام ده او هتسأل في الكلام ده او هتحل على الكلام ده؟ يقولك مش فاكر اي حاجه خالص، لانه ما ذاكرهاش وهي طازه والمعلومه طازه لسه بالنسبه له جديد. اول ما يجي على طول لو هيقرأوا قراءه كده، او هيفتكر المس قالته، او هيكتب مذكرات عنه او ملخص الدرس، وبعد كده تاني يوم او تالت يوم يحفظه. طب بالنسبه للقرآن الكريم، انا اتكلمت كده عن المواد اللي هو يحفظ على طول، وزي ما انا قلت بكرر سواء في مواد سواء في قرآن، الحاجة القديمة مع حاجة جديدة، سؤال من قديم على مذاكرة حاجة جديدة، تلخيص قديم على مذاكرة حاجة جديدة، حل على القديم على تلخيص حاجة جديدة. لازم الكتاب يكون عنده من قديم وجديد على طول، يعني زي ماضي وحاضر، زي ماضي وحاضر، حاجة قديمة مع حاجة جديدة، حاجة قديمة مع حاجة جديدة. وخلينا فاكرين دايما اللي يعني أعظم الأعمال أدومها ولو قل. يعني ربنا سبحانه وتعالى بيقول أعظم الأعمال إلى الله أدومها ولو قل. شوف ما بالكم المذاكرة بقى. يعني أنا يعني ما امشيش أضغط نفسي في يوم كل المواد وكل الشابترات وكل الفصول وكل اليونتس والكلام ده كله، واجي يوم تاني اقعد العب واقعد اضحك ونخرج ونهيص والكلام ده كله، لا. يعني انا كل يوم كده لو حاجه بسيطه، بس حاجه بسيطه مع حاجه بسيطه، هتركز المعلومة وهستفاد. طب بالنسبة للقرآن الكريم بقى أعمل إيه؟ كل ما يحفظ حاجة جديدة، كل ما ياخد جزء أو ورد أو صفحة أو آية أو حاجة، يراجع على القديم. طب هيراجع على القديم إزاي؟ هيراجع على القديم كله. يعني أنا هفرض ابني واصل مثلا للجزء السادس، هيراجع على الست أجزاء؟ لا. هو مثلا وليكن في سورة سورة إيه؟ الواقعة مثلا،
هيسمع سورة الواقعة من أولها، من أول آية لحد الجزء اللي هو هياخده، وهيروح يسمعه للشيخ أو المكتب أو المحفظ بتاعه أو المعلم بتاعه، هيسمع له السورة من أول لحد الحتة اللي هو واقف فيها. طيب القديم بقى الشيخ بيديله على طول ماضي، أو المحفظ بتاعه أو المعلم بيديله ماضي اللي هو هيسمعه. طيب الماضي ده أنا هذاكره، أنا هحفظه وهراجعه برضو مع ماما، واخد عليه ماضي زياده. معلش هو بالنسبه لك هتحس ان هو كتير، بس لو ابنك مستمر في حفظ القران على طول هتلاقي الكلام ده ما ياخدش منه 5 دقايق بالظبط، هتلاقيه بيردده كده زي سوره قل اعوذ برب الناس ملك الناس، لان هتلاقيه بيتكلم كده خلاص، لان هو ما اخدش منه وقت وحفظه ما شاء الله، فهتلاقيه من غير وعي وكده هتلاقي لسانه بيردده من نفسه. فانت خليه حاجه اللي هو الجديده، اللي هو السورة الجديدة، وليكن سورة الواقعة نمسكها من أول آية مثلا لحد الآية 27، هيراجعها لك. طيب الشيخ أو المحفظ عطيله صورة قديمة اللي هو هيراجعها، اللي هو الماضي، هتراجعها له. طيب انت بقى صورة قديمة تانية غير صورة المحفظ هتراجعها له، وهتعلمي كده في الفهرس في المصحف الشريف، هتيجي كده على مثلا وليكن بسم الله الرحمن الرحيم، وليكن أنا سمعت له بسم الله، أنا سمعت له مثلا سورة البقرة مثلا، جزء بتاع البقرة ومش عارفة ايه، ده الجديد اللي هو واخده. طيب انا براجع له من اول خالص. طيب انا اسمع له سورة مثلا الزلزال، هسمعه له الشيخ كاتب لي اللي هي دي الماضي بتاعه، وانا اجيب له كمان صورة عليها وليكن سورة الشمس، واجي على الفهرس كده بتاع المصحف اعلم له عليها كده اللي هو ايه قرأها او سمعها لي. طب لو في مشكلة عنده في الصورة دي انا هعمل له عليها دايرة او خطأ كده، وهعرفه ان الصورة دي حفظها مش تمام اللي هو هيراجعها. عارفين مش هيحفظها من اول وجديد، ده هو اول ما هيبص لها كده هيفتكر اياتها على طول. ناخد بالنا اللي حفظ القرآن صعب جدا جدا. يعني مش بقول لكم عشان اعجزكم او كده، بس هو محتاج مراجعة على طول لان اياته متشابهة، صور متشابهة، نحس ان خواتيم الآية متشابهة، بدايات الآية متشابهة، فعايز على طول مراجعة، لازم يكون دماغنا بيراجع على طول. طيب هتخلي مراجعة القرآن. طب القرآن أساسا ماليش وقت، أنا بعرف أحفظه وبعرف أرجع له على الماضي والكلام ده، بس القرآن ماليش وقت عندي. إزاي القرآن ماليش وقت؟ عشان القرآن يبقى ليه وقت لازم نبعد عن المباحات. يعني إيه؟ يعني حاجة ملهاش لازمة من وجهة نظرنا ومن وجهة نظرك وكده، ابعدي عنها. يعني إيه؟ يعني مثلا هو عنده رسم مثلا، او عنده مثلا خروجه لقرايبه، او عنده مثلا جيم، او عنده كاراتيه، او عنده رياضه. مش معنى ان انا هقرا قران اللي انا يعني ايه هأثر في الحاجات دي، لا مش هتأثر ولا حاجة، بس سيبي الحاجات دي ليوم مثلا واحد في الأسبوع أو وقت بريك بالنسبة له حاسة اللي ابنك مسبق فيه. لكن طول ما ابنك عنده عجز أو عنده تقصير، ما تروحيش بقى للحاجات اللي مش أساسية وتشغلوا وقته بيها، وتسيبي الحاجات اللي هي الأساسية. يعني عشان يحفظ القرآن خلاص ركزي بقى، قولوا له طول فترة الدراسة احنا جايين الأجازة وبنزهق منها من اللعب والموبايلات والتابات والشاشات والكلام ده والخروجات والمصايف والكلام ده. قولوا يا حبيبي احنا لعبنا براحتنا وهيصنا واتبسطنا، يعني شهر واحد بس هنضغط نفسنا فيه. وهقول لكم برضو على حتة حلوة، أعرف واحدة أولادها في الأزهر بتعملها، وما شاء الله ما شاء الله أولادها متفوقين التلاتة في الأزهر، وما شاء الله متفوقين ومعديين، سواء في المواد اللي هي الأساسية أو في القرآن والمواد بتاعته الشرعية والكلام ده كله. ما شاء الله أولادها وبيطلعوا من الأوائل على طول، وبتقول لي أنا بعمل الحاجة دي، فياريت كل أم عندها أولاد في الأزهر يعملوها. هقولها لكم على الوقت في آخر الفيديو. طيب هتخلي مراجعة القرآن قبل المادة اللي هيذاكرها، يعني دلوقتي هيراجع القرآن القديم ويحفظ الجديد، وهيذاكر مادة أساسية بقى. هيرجع تاني بعد المادة الأساسية، هيراجع تاني الصورة القديمة ويراجع الورد الجديد اللي هو هيسمعه أو هيحفظه. يبقى احنا كده راجعنا القرآن مرتين أو 3، مرة قبل المادة، مرة بعد المادة، ومرة ممكن قبل النوم. طب الحاجات اللي هتسهل على أولاد حفظ القرآن، ودي اللي الست او الام دي قايلها لي، قالت لي انا دايما بجيب لهم القران الصوره اللي هم عليهم، وبقعد اشغلها جنبهم هم نايمين تكرار. يعني هم رايحين يناموا كده بحطها لهم على فلاشه او على موبايل، واقعد اشغلها زي حكايه قبل النوم كده، هم بيقعدوا يرددوا وراه او ورا الشيخ، او يقعدوا يقراوا معاه لحد ما بيجي لهم النوم يقوموا نايمين وهي الصوره شغاله جنبهم.
واحنا بنفطر او احنا بنتمشى مثلا، او احنا رايحين المعهد، او انا رايحه اودهم درس، او انا ماشيه معاهم، او انا واقفه بطبخ وهم جايين، نقعد نسمع مع بعض ونردد مع بعض ونشوف مين اللي هيسبق، ومنها حفظ ليهم وحفظ ليا انا كمان. بتقول ساعات انا بحط المصحف، دي التجربه بتاعتها، ساعات لما بسالها انت اولادك ما شاء الله قادره توفق بين المواد ازاي والقران، قالت انا ساعات بحط المصحف على الرخامه وانا قاعده بغسل المواعين وبطبخ، او انا حافظه الايات اللي هم عاملينها، فبخليهم يقعدوا جنبي وهم بياكلوا سندوتش بيشربوا عصير اي حاجه، ويقعدوا يقراوا معايا. يعني انا اقرا كده ما بقولهمش سمعوا بقى، اول ما اجيب سيره التسميع بيزهقوا، فبقى نقعد نقرا مع بعض كده كاننا بنسمع لبعض في حلقه قران. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد الله الصمد، وهكذا، والاولاد بيقولوا معاها لحد ما بيوصلوا للاخر الايات اللي هم المفروض يحفظوها. قالت لي حاجه تانية، انا بكون عارفه مثلا اللي هم في المعهد ده او في السنه دي، لو وليكن في سنه رابعه المفروض يخلصوا مثلا 5 اجزاء من القران، انا بكون عارفه الكلام ده مسبقا، يعني في طول الاجازه بكون شغاله على كده، يعني بكون مسبقه لاولادي عن القران اللي هم المفروض يحفظوه، بحيث اللي هم لما يروحوا ما يبقاش ضغط عليا اللي هم لاول مره بيشوفوا الايه، لا ده بيكونوا بيراجعوها بيحفظوا حاجه جديده مش مضطرين اللي هم يحفظوه. يعني فهمتوا ازاي؟ انا مثلا انا عندي الجزء الرابع ده السنه دي، السنه كلها هاخد في الجزء الرابع، فهقعد طول الاجازه احفظ في الجزء الرابع واخلصه. انا بقى الايام دي او الفتره دي مع الدراسه انا براجع على الجزء الرابع وانا مرتاحه، ما بكلفش دماغي حفظ كتير وحاجات كتيره. والجزء الخامس، الجزء الخامس او السادس اللي انا بحفظ فيه دلوقتي مش مضطريه اللي انا مثلا اضغط نفسي فيه عشان مثلا ورايا امتحان فيه او ورايا شيخ هيسمعه لي او حاجه، لا انا هحفظه براحتي خالص، ما بقاش مضغوطه، يعني بيبقى عندي متسع من الوقت لان مش حاجه ملزمه اللي انا اسمعها او اللي انا اراجعها. فده اللي هي قالته لي، قالت لي انا بكون عارفه اللي هم المفروض يحفظوا ايه طول السنه، وطول الاجازه احنا بنشتغل على الكلام ده، ما بيبقاش وراهم مواد تانية ولا حاجه، فبنقعد بودوهم للشيخ وبنقعد نحفظ القرآن وبنراجعوا مع بعض القديم مع الجديد كأن هم في مكتب بالظبط، وساعة الدراسة بقى بيحفظوا الحاجة الجديدة اللي هم المفروض ياخدوها. طيب ده بس اللي انا بقوله، اللي هو الترديد كتير، ترديد الايات كتير، يسمعها اكتر طول ما الشيخ قاعد يقراها جنبه فهيرددها ويسمعها ويسمع النطق الصحيح. لو في وقت عندنا يعرف التجويد الصحيح للايه او الصوت الصحيح ليها عشان يقدر يخرج الايات بشكل سليم ويفهم معناها بشكل سليم. لو قدر يعرف التفسير بتاع الايه او يسمعه سواء من ائمه التفسير اللي هم بيفسروا القران، يسمع تفسير الآيات اللي هو عليه المفروض حفظها أو كده، هتثبت له المعلومة. يعني لما بنربط الحاجة بحاجة محسوسة، يعني عرفت الآيات ده نزلت مثلا في اللي أذوا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وربنا نزل الآيات دي ليهم وقال كذا وتوعدهم بكذا، فأنا خلاص ربطتها وفهمتها، فهتلاقي حفظها بالنسبة لي سهل جدا. يا رب أكون أفدتكم. ده كده آخر حاجة أنا يعني أنا توصلت لها، فيا رب كل حد عنده فكرة جديدة أو معلومة جديدة يقدر يفيد بها إخواتنا اللي أولادهم في المعهد يكتبوها لها في التعليقات، أو حتى في المدرسة عادي وبيقدروا ينظموا وقتهم وينظموا وقت المذاكرة وكده، يكتبوا لي برضو في التعليقات عشان نثبت التعليق ده والكل يستفاد، ونبقى كده مجتمع بيفيد بعض، يعني مش كل واحد بيحتكر المعلومة لنفسه أو الإفادة لنفسه. ربنا يبارك لنا في أولادنا جميعا. بإذن الله الفيديو الجاي هيكون عن المرحلة الإعدادية وسن البلوغ بإذن الله، إزاي نقدر نصاحب أولادنا، إزاي نقدر نخليهم يتفوقوا حتى لو كانوا أدنى في المستوى في المرحلة الابتدائية، إزاي نعرفهم يعني نعرفهم أهمية تعليمهم، أهمية أخلاقهم، كل الكلام ده بإذن الله هنتكلم فيه الفيديو الجاي. أشوفكم على خير، وما تنسوش تحطوا اللايك، وإلى اللقاء.